ماشي جات عوجه ومقاده بحال جات حبك. عرفتي حسيت نيفي تبريسا صاحبي، عرفتي الدموع نيف قد الكاس بحال هكذا بحال هكذا. تخيل كاس محطوط هنا. السلام عليكم، هاي الله خوت خديت معكم صدير سيمو فيديو جديد. وانا عارف الخوت انني درت معكم الفالطه، ما بقيتش كنلوح في يوتيوب كيف ما كنت كنلوح في الاول، نهار ونهار لا، لحقاش كانوا عندي شي اغراض مهمين، وملي انا كنبغي نلوح فيديو في يوتيوب خاصني نريح ونكون مرتاح ونهضر معكم بطريقة زوينة. Alors الحمد لله انا ساليت الاغراض ديالي، دابا غنحاول انني نرجع لكم يوتيوب كيف في الاول، نلوح فيديوهات ديما، فيديوهات الهضرة، النشاط، داكشي كيف ما ولفتكم. واحد القضية مؤخرا ما بقيتش كنلوح لكم القصص، وليت كنلوح فلوغات، كنلوح شي لعيبات مختلفين، ولاحظت ان المشاهدات ولاو طايحين، ما بقاوش المشاهدات كيف ما كنت في الاول كنعاود لكم القصص، كان المشاهدات طالعين. هذا يعني انكم كتبغيو القصص اللي كندير لكم. Alors طلبتوا غير الموجود، طلبتوا غير الموجود، القصص موجودين عطا الله. ما نقول لكم شتا داكشي اللي طاري ليا انا، راه لا جيت نعاود لكم ما غيتقاداش. المهم الخوت انا نحاول نرجع لكم للقصص ان شاء الله. قصص وقعوا لي ملي كنت خدام في المخزن، ولا قصص وقعوا لي في ال stage ديال المخازنيه، ولا قصص بصفة عامة طراو لي في حياتي، واي قصة غنعاود لكم ان شاء الله غادي تكون فيها عبره في الاخر. المهم كيف ما شفتوا في العنوان، النهار اللي تفرقع ليا فيه نيفي، نيفي دابا مازال مفرقع. المهم باقي مهرس من داك الوقت، سبحان الله العظيم، باقي كيضرني مرة شوية وركت عليه. كيفاش انا تفرقع لي نيفي، وكيفاش بسبب ان نيفي تفرقع ولا تهرس قررت انني ندخل la salle لاول مرة في حياتي، ومن تما وانا شاد في l'entraînement. اش بالكم؟ كاينه لمسه، كاينه لمسه. كنت باقي كنقرا في التاسعة. المهم راك عارفين نتوما داك العقل كي كان عندنا، كتجي من المدرسة كتلوح محفظة كتخرج، كل ما تاكلش. المهم الهدف الاساسي عندك هو تخرج الزنقة تلعب، صافي كاين الحفاظه تلعبها. المهم داك النهار كباقي الايام جيت من المدرسة، لحت المحفظة ديالي، خرجت كنلعب شوية، بدا كيطيح ال bâche، لاعبين. مشينا حنا والدراري اللي في الدرب، مشينا لواحد الدرب اخر، مشينا لواحد الدرب اخر كنلعبوا تما كدا، جا واحد الدراري من الدرب الاخر. المهم بقى مني منك كدا لاعبين شوية، بداو واحد التناوشات. راك واحد خونا جا عندي، ما كنتيش كدير هنا، واش باغي مني، فهمتي؟ قلت لي تما كنت نتايا، كنت كنتفرج في بريسلي انا وداكشي، فهمتي؟ كنت زاعم شوية. ملي شفت انا القضية بغات تشعل، حنا باقيين بعالك، ولكن شفت القضية بدات كتسخن. اش بغيت ندير؟ انا كانت عندي واحد اللعبة كنديرها، ملي كنشوف شي واحد بغى يزرب عليا اش كندير؟ كنزرب عليه انا. شنو كندير ليه؟ كنتحنى من التحت وكنبغي نهزو من رجليه ونقلبو على ظهره، يعني كنزرب عليه، كندير ليه بق، كنهزو بحال باش كنهزو بمقلاع، ولكن بايديا كندير ليه بحال هكذا وكنهزو كنخبطو على ظهره، كيبقى وجهو كنبقى نعطيه. راك خونا ناضي، خونا ماضي كثار مني تا هو. تحنيت بغيت نهزو، عاق بيا ولد الحرام وقف على الصح. تخيل معايا وجهي انا معري بحال هكذا، حيت انا normalement شنو اللي في بالي انا، شنو السيناريو اللي كان في بالي؟ غنهزو غنطيحو على ظهره. درت لي بحال هكذا هو يوقف على الصح، وبقى وجهي معري على مزيناتو بحال هكذا. تخيل وجهي معري هو يطلع معايا بركبه، ركبه يا طق بوق. تخيل ركبه ماشي جات عوجه ومقاده بحال جات بق. عرفتي حسيت نيفي تبريسا صاحبي، عرفتي الدموع وماشي كنبكي، الدموع ديال الضربة بسبب الضربة قاصحة، والدموع والضبابه. شنو كنسمع؟ كنسمع فيه هو غادي كيبعد، انا ما قادرش نشوف ولا كنسمع فيه غادي كيبعد وكيسمع كيقول هذا ولد الكلب هذا، مو كيقولها بهضره ديال الشارع، انا قلت لكم هذا ولد الكلب هذا جينا نضحكوا معاه بغى يزعم علينا، اي وغادي كنسمع فيه كيبعد وانا واكلها كنت بحال الدم ناري شي هذا. جاو الدراري ولا الدرب كيمسحوا لي في الدم كدا، صافي ما قدرتش نمشي للدار بديك الحالة. مو مشيت واحد الدري مسكين الله يجازيه بالخير مسح ليا وكذا، مشيت للدار دخلت ما كليت ما درت والو، مشيت دخلت بحال هكذا بحال هكذا ندرق راسي، مشيت نعست. قلت صافي هاني غدا، صافي الدم داز، الدم مسح الدم، غدا يصبح هانيه. ناري الصباح كي صبحت، ناري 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 الصباح كي صبحت، اش باغي كي غادي تتخبي؟ قول لي كي غادي تتخبي. نضت الصباح زربان، لحت داكشي اللي غنلوحو في فمي، كوز ديال اتي باش الوالدة ما تشوفنيش. صافي وانا خرجت قلت لها صافي راه فطرت وانا نمشي. ماشي داير كاسكيطه بحال هكذا، غادي بحال هكذا، اوه طلعوا علي الدراري. وتخيل انت كتبقى في الاعدادي في التاسعة، وتخيل ديك العقلية كانت عندنا ديك الساعة. شكون ضربك؟ فرقعوا لي نيفو. الدراري طلعوا علي تما في الساحة في المدرسة. دوزت داك نص النهار ديال الصباح، جيت للدار، راك الوالدة قالت لي ريح تغدى، مع راجع عاوتاني في العشية. تخيل معايا الوالدة مقابله معايا وانا كناكل بحال هكذا، حق الله كناكل هذا راسك دير. او تدا مالو، كتقول تدا مالو، ويدير اللعيبة ديال الرق وكيبان لها النيف قداش. قلت لها وري وري، هزت لي راسي، هادي النيف، النيف قد الكاس بحال هكذا بحال هكذا. تخيل كاس محطوط هنا، عطيني في عرق غليظ وعيني زرقين من التحت. قلت انت مالك؟ تخيل راسي شنو غيقول لي ديك الساعه. الكذبة كذب عليها كي دايره. انا ما كنتش باغي نقول لها ال plan، كنت حشمان وما بغيتش نقول لها باش عارف انا غتمشي تبرم، بغيت نقول لها باش ما تمشيش تبرح، حيت انا كان الهدف ديالي هو انني نطلع به ونردها ليه خونا، فهمتي، نطلع به ونرد ليه الضربه. قلت لها بدي راه كنت ناعس مع انا في الصغر كنت كنعس حدا واحد الماريو، كنت كنعس انا جيت واحد الماريو. قلت لها بغيت ندور وانا نضرب راسي، ضربتني في مع ديك القنت ديال الماريو، ضربتني في معاه وصافي بحال هكذا. كذبه كي دايرة، المهم واش ما طيقتهاش هي، دازت بشريبه الماء. قلت صافي الحمد لله دازت القضيه. راك واحد صاحبه الوالدة جات عندها بالليل فرشاتني، قالت لي بل محمد البارح راه شتو في الجرده اللي في الدريبه الاخرى، شتو مطايفو شي واحد تما. قلت لها ويلي، قلت لها، قلت لها، قالت لي ياك ولد الكلبه، قالت لي قالت لها راه مفرقع السيد، مفرقع من النيف، وقالت لي راه قال لي وقال لي وقال لي. قالت لي لا راه الضارب. قالت لها عرفتي مع الضارب؟ قالت لها فلان فلان. مشات داكشي اللي كنا خايفين منه هو اللي طرا. قالت لي يلا داتني مشينا تبرينا خونا، بعدا شدو خوه سلخو، فهمتي، خونا عادي ولا راهو دربنا دابا كنشوفو عادي، فهمتي، كبرنا صافي ما بقاش ديك الفكر كاع غا هو ديك الساعه، فهمتي، باقي مبراش كدا. شدو خوه سلخو، صراحة الله سلخو حدانا، سلخو قلبو ديال بصح خوه كبير. المهم صافي دازت الايام. من وراها شنو طرا؟ هذا سبحان الله هو المثال الحقيقي ديال الايه اللي كيقول فيها الله سبحانه وتعالى وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. بسبب هذه الحادثة دخلت نتريني اول مرة full contact، ومن تما وانا كنعشق شي حاجة سميتها full contact، ال boxe، فنون القتال. اقسم بالله برا لي في شوية كدا، قلت الوالدة والو خلصي لي la salle، والو خلصي لي la salle. بزز الوالدة باش خلصات لي واحد 70 درهم من على قد الحال، هي مسكينه 70 درهم ديك الساعة كتجي شنو هي 70 درهم. خلصات لي شهر، دخلت لقيت واحد المدرب ناري، واحد المدرب سميتو اسامه. والله الا كان كتفرج في الفيديو تحياتي لك خويا اسامه، راه كيعرفني. المهم شحال ما تلاقينا ولكن الله يعمرها دار السيد، كنت كنتريني عنده. دخلت لقيت la salle فيه بنادم قليل، ما فيش بنادم بزاف اصلا، اللي كيدخل كيخرج ما كيصبروش على l'entraînement. كان السيد كيتريني بين واحد l'entraînement راه الموت الكحله، ولكن راه كتقصحك شويه. من وراها وليت كنزعمونا دربنا، دخل معايا شي ثلاثة ولا دربنا مع اربعه. ولكن ان شاء الله حنا ما جينا هاد البلاد هادي، جينا ليها باش نستمروا في بزاف ديال الحوايج اللي ما كناش نقدروا نستمروا فيهم في البلاد ديالنا، حيت لا اله الا الله راكم عارفين. وانا النصيحة اللي كنعطيكم ديما واللي غنبقى نعطيها لكم هي ترينيو، نوض تريني. ماشي تريني هي انك تمشي la salle مثلا، ولا مثلا تريني نهار او نهار لا، بالدوام، وخاصك الممارسه. فعلا الممارسة مهمة باش تبان النتائج، ولكن على الاقل هذوك الناس كيقول لك ما عنديش الوقت، كنقول على الاقل تحرك تحرك. ماشي بالضبط انك خاصك تمشي la salle خبط وهاد الدار هاد الدار. انا دابا حنا كاين الثلج في الزنقه، كاين البرد، ما كنخرجش الدار، tapis كنضرب واحد شوية باق باق tractions كذا، كنمشي ندوش وانا تحرك. راه احسن لك ب1000 درجه من انك ما تتحركش. راه تتحرك جوج مرات في السيمانة احسن لك من 1000 درجه من انك ما تتحركش. راه فرق كبير ما بين واحد كيتحرك وواحد ما كيتحركش. وشو سبحان الله حادثه طرات لي في الصغر خلاتني انني ندخل نبدا l'entraînement، وانني نعشق l'entraînement، وانني نبغي شي حاجة سميتها l'entraînement، وتبقى فيا هذا ال vice حياتي كامله. وان شاء الله يبقى فيا حياتي كامله، حيت كنموت على شي حاجة سميتها l'entraînement وما عمرني غنحبسها. نقدر نعجز ونحبس واحد المده، ولكن ديما كنبقى عقلي كيبقى عقلي في l'entraînement، خاصني نتريني. هادشي اللي كاين. كنتمنى الخوت تكون عجبتكم القصه. نتشوفوا في الفيديو الجاي، تهلاو لي في راسكم، تشاو.